والله حاجه ده مقلب الله ايه يا ابني بس يا عم ده لا اسمع، لا انت فهمت غلط يا عم انك كلاب ايه وخارج ايه يا عم؟ يعني دي كلاب يا عم بوليسي والله بوليسي. قول لي برضه كلاب انت هتفوق ولا فوقك؟ لا فوقني، امال ازاي؟ لا فوقني. معلش مش هينفع اكل حاجه من حد ما اعرفوش. السلام عليكم يا حاج. بركات. ازيك عامل ايه؟ ايه الحلاوه والطعامه ده يا حاج؟ احنا دلوقتي مطعم عالمي وجايين نفتح فرع في مصر، ومش هنلاقي احسن منك يقول لنا ذوقه في الكبده بتاعتنا، ودي اجود منتج عندنا. فبعد اذنك هتدوقها معانا وتقول لنا رايك بكل صراحه وامانه، وما تتحركش من حاجه. قول رايك بصراحه كده اهوت عادي، مفيش اي مشكله. ايه رايك؟ لا تمام يعني نتوكل على الله ونعتمد. 100 ما شاء الله. اهو يا حاج، اهو يا جماعه الراجل الحاج 10 على 10 اهو الحاج بيقول لك كبده 10 على 10. طعمها عسل. دي كانت اراء المصريين واراء الحاج في كبده الكلاب البلدي. امال لو ده البوليسي مقلب والله مقلب. هجيب لك واحد، انا هجيب لك مقلب والله ما عندكش ضمير. والله مقلب ما عندكش ضمير انت. والله مقلب. ما زعلتش ازاي؟ معلش. ما زعلتش ده تاكل لحمه كلاب يا عم لا. يا اخي خلي عندك ضمير يا اخي والله يا اخي خلي عندك ضمير. طب اقول لك حاجه، امال ايه؟ اقول لك حاجه يا حاج. قول يا عم. والله العظيم ده مقلب، ودي كبده عاديه خالص يا اخي اكيد يعني. والله يا اخي والله العظيم كبده عاديه خالص. المهم عامل ضميرك وبس. عامل ضمير. انت مش زعلان؟ لا انا مش زعلان. طيب خلاص. طب بص، ايوه ده حاجه بسيطه. لا. عشان خاطر دي عشان العصايه بس. يا عم عشان عشان العصايه. يا عم ازاي والله تخ والله ازاي حبيب قلبي حبيبي ده احنا نذاع حبيبي بكل امانه وكل صراحه. اتفضل. يعني مطعم كبده بس عالمي. عايزك تدوق بقى، احنا لسه هنفتح في مصر اهو، وعايزك تدوق وتقول لي رايك بكل صراحه وما تتحركش من حاجه. اتحرك من ايه ده؟ ما انت هتقول لي الحقيقه عشان احنا نعرف هل نفتح هنا ولا ما نفتحش. عايز اعرف. دوقها بس واعرف لنا يعني رايك. قول لنا رايك بس، دوقها وقول لنا رايك. حلو تمام. عجبتك 100 بجد والله العظيم. يعني نفتح وقلبنا يا جامد. عم توكلوا على الله. جميله حاجه قشطه. طيب ماشي ثواني. زي ما انتوا شفتوا يا جماعه، عايزك بس تقول كلمه لاصحاب المصنع واصحاب المطاعم، تقول لهم ايه رايك في الكبده، وانت لما دقتها واستطعمتها كان ايه رايك فيها؟ هي الكبده حلوه والمطعم بالصلاه على النبي حاجه قشطه، حاجه تشرف يعني. زي ما انتوا شفتوا زي العسل. زي ما انتوا شفتوا يا جماعه، الراجل كان كبده الكلاب البلدي ان شاء الله. لما ايه يا ابني بس والله العظيم مقلب. والله مقلب وربنا مقلب. العظيم مقلب وعهد الله مقلب وربنا الكبده دي جميله. والله ربنا جميل. معلش يا حبيبي. موافقني ده. يا عم فعايز اخد رايكم في المنتج بتاعنا بعد اذنكم، وتقولوا رايكم بكل صراحه. احنا في بث مباشر هنا اهو بيشوفوا ملايين، فبعد اذنك بس يعني ايه سلم بس على المعلم يونج، ده صاحب المطاعم على مستوى العالم. ما هي يونج ما هي تمام. فبعد اذنك بس تقول لنا رايك بكل صراحه. هتدوق وتقول لنا رايك في المنتج بتاعنا. وانت اهو لا اهي تعبان. تمام. طيب انت قول لي رايك ايه. خلاص عايز تاني خد لا عايز تاني خد عادي. مش عايز. تمام حلو. قول لي رايك بكل صراحه وكل امانه بامانه. حلو ولا والله يعني ما تحرجنيش قدام الناس يعني. قول رايك بكل صراحه. انت كله بصراحه. احور في ملايين بتشوفنا يعني. يا عم اضحك على الملايين دي. انا اللي طبخها وماشي. استغفر الله العظيم يا رب. يعني اقول لك ايه حلوه لا حلوه يا عم حلوه بامان. طيب احرجه لا ما تحرجنيش. قول لي حقيقه. ايه رايك؟ لسه بقى حلوه صح حلوه بس مش عارف حسيت كده في الاخر بتدي حاجه غريبه كده. لا ما دي البهارات بتاعتنا. امال ايه؟ ما هو لازم نبقى مميزين. حضرتك اللي بقى المميزين عن الناس كلها. ربنا يكرمك يا صاحبي. امين يا رب. الله اكبر الله اعظم. فيا جماعه زي ما انتم شفتم الناس اهي اراء المصريين كانت ايجابيه، ودقت كبده الكلاب البوليسي وعجبتهم جدا. يا ريت بقى يا جماعه ثواني اخلص اللقاء. اللقاء ايه الخريط ايه يا عم فين؟ ايه لا ده كلاب بوليسي مش بلدي يعني. حاجه لا بتكلم بجد، ده حاجه عالميه وعاليه والله. انا عايز اقول لحضرتك حاجه. دي حاجه هتنزل السوق. هننزل بقى منتجاتنا كلها، الصراصير والكلاب. صراصير ايه يا عم وخريط ايه يا عم؟ هو يا بتتكلم ازاي؟ ايه يا عم المشكله
كده طيب في ايه يا عم اللي خالط ايه ومشكله ايه يا عم؟ بتتكلم كده ازاي يا جدع؟ بتاكلني خرط حضرتك يعني انت مش تهزر معايا؟ لا ما امال ايه الخط ده يا عم فوق كده؟ يعني انت كده يا بتيجي عم عليا انت لابس واحد يا عم فوق لنفسك كده عشان ما افوقكش. يعني انت بتيجي على واحد غلبان يعني بيقول لك خالط ايه يا عم؟ عيش بالحلال يا باشا انك كلاب ايه وخالط ايه يا عم؟ يعني دي كلاب يا عم بوليسي والله بوليسي. قول لي برضه كلاب انت هتفوق ولا افوقك؟ لا فوقني امال ازاي؟ لا فوقني بس ده مقلب ان في ملايين بيشوفونا دلوقتي وعايزين نعرف ده اراء المصريين يا جماعه. شوفوا هتبقى عامله ازاي بس بامانه وكل صراحه ما تحركش من شيء قول الحقيقه. لا جميل جدا بصراحه يا جماعه، وانصح الناس كلها ان هي تاكل من الكبده ده وتجربها بس. جميل والله جدا. اهو يا جماعه الناس اهيت مبسوطه وكلت لحم الكلاب كبده الكلاب البوليسي كبده الكلاب. طب ايه ده بس يا عم؟ يا عم كلاب ايه يا عم اللي انت بتقول عليها دي؟ ده العادي. انت جاي تسمي الناس تقول كبده الكلاب يا عم؟ ليه في ايه؟ يا عم اللي في ايه يا عم؟ كبده الكلاب اصبر بس شيل كاس الطبق دي اهو كبده الكلاب ايه يا عم؟ طب ايه ده بس ايه ده ازاي يعني تقول كبده الكلاب وتقول لي اهدى؟ طب ايه ده؟ ازاي اهدى يا عم؟ لا سامحني يا عم امال ايه يا عم؟ ايه ده بس الكلاب يا عم ازاي يعني؟ هقول لك حاجه يا عم ما تقوليش على حاجه يا ده عم. بس طيب ده مقلب والله. وما تحركش من حاجه وقول رايك عادي بكل امانه وكل صراحه معلش يعني حاجه بسيطه كده بس حبيب قلبي. حلوه خد دوق قول رايك انت. دوقني انت بقى. حلوه؟ خد عامله كده ليه؟ ايه رايك؟ لا حلو. بامانه لا حلو قول رايك بس مش قوي. لا ليه بقى مش قوي ليه؟ ده جميله. ده المفروض ان ديت حاجه جايه من الصين واحنا مصنع يعني مطعم عالمي هنفتح فرع في مصر. قولوا رايكم يعني قدام الناس دلوقتي في ملايين بتشوفكم. لا يا كويس بامانه يعني يا رجاله يعني لا تمام. بس هي اتضايقت الكبده بتاعت الكلاب البوليسي بتاعتنا وقالت ان ثواني يابا ثواني بقول لك في ملايين بتشوفنا. ثواني مجدي ده مجدي ايه؟ بقول لك يابا انت فاهم غلط. لا يا عم فهمني يا عم. شوف انت يا مجدي انت كده بتعمل حاجات تمام. ايه ده يا مجدي كده ما تبقاش عصبي. قلت لي بتاعي بقى حبيب قلبي حبيبي اسمك ايه؟ رضا. حبيبي يا رضا والله. مش هقول بقى بتاعتي انت قلت بتاعتي ايه؟ بص يا مجدي احنا مطعم عالمي وبنفتح فرع هنا في جديد في مصر. تمام. وبنجيب بقى المنتجات اللي هي بتاعت الصين يعني فاهم هنا بقى. ايوه تمام. فبدانا بقى ندخل مثلا ايه هندخل بقى في المنتجات بتاعتنا هندخل بقى كبده الكلاب البلدي والبوليسي والصراصير كلاب تاني ها؟ لا يعني دي كلاب يا عم لا دي مش يا عم انت مش فاهمني. لا دي مش كلاب. لا امال دي ايه؟ دي مش كبده دي كبده اصبر بس هقول لك. ماشي هاكل ايوه بس. اهو عرفت بقى دلوقتي بقى اهو كده انتوا كلتوا كبده كلاب. بس والله مقلب وربنا مقلب. وما تقلقش انت دوق واعرف هتقول انت ايه رايك بامانه. ايه رايك؟ وقلت رايك بصراحه ما تحركش من اي حاجه. لا عادي والله العظيم حلو بامانه. والله العظيم ما تتحركش من اي حاجه والله العظيم حلو. الراجل ده لازم تاكله من عنده. انت هتفتح مطعم هنا؟ لا انا شغال هناك هم عايزين ياخدوا الراي على الناس عشان اروح هناك. ده 100 100 وزي الفل اهو زي ما انتوا شفتوا يا جماعه الراجل اهوت حبيب قلبي وبشكرك جدا يعني رايك ده والله يهمني جدا. وانا بشكرك جدا زي ما شفتوا يا جماعه الراجل كل الكبده البوليسي وعجبته جدا. ويا ريت بقى كبده ايه؟ بوليسي. لا ما تقلقش ده كلاب بوليسي مش بلدي. تعالى كده يا ابني ثواني. كبده ايه؟ كبده بوليسي حضرتك. بوليسي ايه؟ انا ايدي دايما مكسوره والله. ايدي دايما اصبر بس والله. طب اصبر هقول لك حاجه والله. ده مقلب والله العظيم مقلب. زي ما انتم شفتوا يا جماعه الاراء المصريين يعني عجبته جدا وكل منها كمان جميل تاني كمان معلقه. خلاص بقى يعني خد واحده كده بايدك اهيت يعني لو معلش عشان حلو جميل حبيب قلبي. وزي ما انتم شفتوا يا جماعه الراجل اهوت يعني داق وكل كبده الكلاب البوليسي وعجبته جدا زي ما انتم شفتوا. ويا ريت بقى ثواني بخلص اللقاء بس. ثواني اخلص اللقاء. طيب كبده ايه يا باشا ثواني. كبده ايه يا عم ثواني. طيب في ايه كبده ايه؟ لا بس يا عم في ايه بتعمل كده ليه؟ طيب كبده ايه؟ لا كبده ايه يا عم؟ كبده ايه؟ يا عم ده لا اسمع. لا انت فهمت غلط والله.
والله العظيم ما قلب. لا والله كبده حلوه وربنا ما فيها اي حاجه، والله العظيم ما فيها اي شيء. والله العظيم كبده عاديه خالص اهي اهيت اهو ما فيهاش اي حاجه والله العظيم. بشكرك قوي حبيب نزاع حبيبي مقلب والله، وانا بشكرك جدا. وهدف يعني في معلم يونج فعلا ولا مفيش؟ مفيش اي معلم يونج مفيش يونج ولا في حاجه؟ مفيش حاجه. انت قلبك بيدق قوي ليه يا عم انت خوفتني يا عم، كنت اعمل طول كده الكلاب. ما تقلقش والله. والهدف من الحلقه دي انك ما ينفعش تاكل ولا تشرب اي حاجه من حد انت ما تعرفوش. اقسم بالله مقلب، والكبده ديت زي الفل، وكبده 100%. والمعلم يونج بعتها لك مسا منه برضه يونج برضه يونج هتقول لي يونج. والله العظيم كبده عاديه وما فيها حاجه. ربنا مقلب. والله العظيم مقلب. ايه ده يا عم؟ يا عم بقى يا عم، والله العظيم كبده عاديه والله. خلينا نتفرج ليه يا عم بقى على المسا. والله العظيم كبده عاديه وعبد الله مقلب. والله مقلب. مجدي دي مقلب. ده مقلب. المفروض نزاع يا جدعان. والله يا عم كبده عاديه وما فيها اي حاجه اهو.